هذا ال heater، حزام هو تلبس، تتحكم بيه بال شسمه، بالريموت مالته. هذا درجات، هنا الدرجات، هذا ال on وهذا ال off، وهاي الدرجات مالته تريد اشقد. هاي تلبسها هيجي، هاي ينفع هذول الأشخاص اللي يعانون من التهاب المفاصل، اللي عندهم روماتيزم يلبسوه، يفيد أكثر شي بالشتاء، يفيد إذا مثلا طلعتي للسوق أو واحد طلع للسوق مشى مسافة يرجع مفاصله تيجي عليه، رأسا يلبس هذا الحزام ويشغل على الدرجة اللي يريدها. كلش مفيد، أنصح بيه أني.